بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نحمدك ونثني عليك ونستعين بك ونستهديك ونسألك السداد في أمرنا كله. ندعوك يا ربنا ويا خالقنا ويا مولانا أن تجعلنا من عبادك الصالحين ومن أوليائك المقربين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إنا نحمدك حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك، نحمدك حمد الشاكرين، ونصلي ونسلم على حبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلى الله وسلم وبارك عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى المهاجرين والأنصار، وصلى الله وسلم وبارك عليه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأحبة في الله، حياكم الله وبياكم في هذه الوقفة الثانية في ليلتنا العامرة بذكر الله عز وجل. إنها وقفة مع تجربة مر بها ضيفنا في هذه الليلة، تلكم التجربة التي كانت بكل حق تجربة مريرة يملأها التيه والضياع. ثم ما لبث ضيفنا الكريم أن اتضح له الأمر وبان له الطريق، وقذف الله عز وجل النور في قلبه ليصبح داعية بعد أن كان مغنيا، وليصعد على منبر محمد صلى الله عليه وسلم بعد أن صعد على منبر إبليس. فله الحمد والمنة الذي هدى القلب وأنار البصيرة. تجربتي مع الفن هو حديث الداعية الشيخ عصام عارف في هذه الليلة، فليتفضل. نسأل الله عز وجل أن يسدده وأن يثبتنا وإياه على الحق إلى أن نلقاه، فمنه إليكم بارك الله فيه وفيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحييكم من هذا المكان، وأحببت أن أنطلق معكم إلى عالم لا يخفى على كثير من الناس، عالم ابتليت الأمة بهذا الشر. فمن واقع تجربتي المريرة كما ذكر أخونا وكما هي معروفة أصلا، من واقع تجربتي المريرة التي مررت بها على ما يقارب 13 عاما، أحببت أن أكون معكم وأن أبين لكم ما واجهته في هذا الطريق وما أصابني من ابتلاءات ومن مشاكل ومن أشياء كثيرة لا يعلمها إلا الله. ابتليت بها في هذه الفترة المريرة التي مررت بها. أخواني الأعزاء، يعني أنطلق معاكم بما أني عاصرت فترتين متناقضتين، فترة الظلام وفترة النور، الحق والباطل، يعني تقاس بأشياء كثيرة كما ذكرنا. فمن واقع هذه التجربة أحببت أن أكون كما قلت أني أشارككم في هذا اللقاء.
إخواني الأعزاء، كثير من الناس لا يعرف ما هو الغناء. الغناء يا أخوان أحببت أن هو التلحين بالأشعار والتطريب بإلقائها، سيما إذا اشتملت على الحب والغرام. فالغناء يا أخوان، وأيضا أحب أن أذكر لكم نبذة عن تاريخ الغناء بما يعني أو مثلا أشياء سابقا قبل 30 أو 40 سنة كما سمعنا يعني عن هذا الغناء. ففي بلدنا هذا الطاهر المبارك الذي أسأل الله أن يبارك فيه وفي أهله وفي حكومته، ففي هذا البلد المبارك كان الغناء يعني تقريبا لا يكاد يذكر أمام الناس، يعني الناس كانت تستحي أنك تذكر أو أنك تسمع هذه الأغاني. فكما كنت أسمع والله أعلم أنه إذا كان هناك مغني وظهر عليه يعني أنه كان يغني بين الناس وكذا، فهذا الشخص كما سمعت أنه كان يجلد أمام المسجد ليكون عبرة للناس. فسبحان الله اختلفت الأمور الآن، الفنان لا يجلد، بالعكس بل يرفع في مقامات يعني ما أدري يعني هل ترون أنه يستحقها أم لا. فتاريخ هذا الغناء زي ما ذكرت لكم يعني تاريخ طويل وقديم ومن سالف الأزمان، لكن أنا طبعا عاشرت هذا أو عاصرت هذا الطريق قبل فترة طويلة من الزمان، وكنت فعلا يعني صغير في ذلك في تلك الفترة. قدمت يعني طبعا تعرفوا يا أخوان الشخص أول ما يكون عنده موهبة صوت فقط تجد أصحاب السوء يعني اللي يحبون أن يستهيجون مشاعره ويقولون له أنت صوتك جميل وكويس، ليش ما تقدم أغاني للناس عشان تشتهر وتنال الأموال والشهرة وكذا وكذا. فبدت الأفكار تأتيني يعني شيئا فشيئا، إلى أن فكرت أن أقدم ألبوم أو شريط غنائي أقدم فيه ما يعني تقريبا نبذة أو ملخص عن ما أقدمه للناس، يعني أغاني بألحان وبموسيقى وكذا وكذا حتى ينال إعجاب الناس. قدمت أول شريط وثاني شريط وثالث شريط، بدأت أتعرف على الناس والناس تعرفني. تعرفت على فئات كبيرة أو فئات يعني معروفة وفئات من المجتمع لم أكن أعرفها لولا أن دخلت هذا الطريق. رأيت أمور أخرى يا أخوان، بدأت أشوف منكرات، وسبحان الله كل ما الإنسان استمر في هذه المعصية كل ما سبحان الله القلب بدأ ينكت فيه نكات سوداء حتى تعظم في قلبه. فبدأت أرى الأمور جميعا متساوية. والله يا أخوان إني ما أزل عليكم في كلام، إني مثلا أيام فترتي السابقة أيام كنت أغني أمام الناس أو في جلسات خاصة، إني كنت أرى أمامي رجل وامرأة يمارسون مقدمات الفاحشة وأنا أغني لهم. فيعني أي طريق هذا، أي أسلوب أو أي حياة ممكن أن يعني يعيشها الفنان بهذا الذل وبهذه المهانة وبهذا العفن اللي فعلا يعني كثير من الناس يعني يحسبون أهل الفن في خير ونعيم وحياة مرفهة. لا والله إنهم لفي ضنك وفي عيش لا يعلمه إلا الله، لكن أمام الناس وأمام الكاميرات شيء آخر. وكما قال ابن تيمية رحمه الله في الأغاني أنه
هو خمر النفوس، يفعل في صاحبه أعظم من خمر الكؤوس. فهذا والله فعلا يعني تجد سبحان الله يعني رجل وامرأة ما يجتمعان إلا عشان أغنية جمعت بينهم، ويمكن كانت سبب في ممارسة الرذيلة وممارسة أشياء لا يعلمها إلا الله بسبب هذه الأغنية. فأذكر حتى أنه أبين لكم موقف آخر، أحد الملحنين الكبار اللي يعتبروا على في هذه الساحة يعني ومعروفين وكذا، ففيه أغنية معروفة عند الناس قبل فترة من الزمن، فيقول هذا الرجل الملحن يقول يكفي أن هذه الأغنية، أنا أحب أني أذكر يعني عنوانها فقط، أغنية اسمها يا طيب القلب. فيقول يكفي أن هذه الأغنية جمعت بين رجل وامرأة كانوا مفترقين يمكن 6 أشهر أو سنة أو ما أذكر يعني الفترة. طيب جمعت بين هذول، لكن كم فعلت من رذيلة، كم فعلت من فاحشة بسبب هذه الأغنية. والله مثلا يعني بغض النظر عن هذه الأغنية، أكثر الأغاني التي تسمع والتي تنال شهرة عظيمة تكون سبب في ازدياد الفواحش، وسبب في ازدياد اختلاط الرجال بالنساء، وسبب في أمور كثيرة جدا. كنا وقفنا عند يعني بدايتي وعدد الأشرطة وكذا، إلى أن يا أخوان يعني زي ما قلت لكم أنا بدأت أنال إعجاب بعض الناس وكذا، وصار لي يعني طبعا الفنان أول ما يعني ينال هذه الشهرة يكون له أعمال في خارج هذه البلاد، في الخليج مثلا، في مصر، في الشام، في لبنان، في كذا يعني، وفي أماكن أخرى أيضا. بعد احتكاكي بهذه الفئة كما قلت لكم يعني زي ما قلت لكم استمرأت في هذا الأمر، وأصبحت أرى الأمور يعني سواسية، ما في فرق يعني بين أن واحد مثلا ممكن تلقى واحد في سهرة وكان يشرب الخمر أو وحصل له مثلا أن توفي في هذا، لكن عادي بالنسبة لنا أنه هذا أمر طبيعي يعني ممكن يحصل في أي مكان، وممكن هذه الحالة تحصل في أي حدث يعني، وممكن أن نراها في أي مكان. زي ما قلت لكم استمرأت في هذا الأمر إلى أن وصلت في مرحلة من المراحل فعلا يعني كنت في غاية الانهماك والله في الشهوات يا أخوان، كنت في غاية حتى والله لا أكاد أذكر أني يعني طبعا بالنسبة للصلوات يعني أني من الجمعة إلى الجمعة يمكن ما أصلي فرض واحد. فهذا أمر عظيم يا أخوان والله، يعني أنا أقيس هذا الشيء يعني لا تحسبوا أني مثلا أنا هذا يعني تقول أنه هذا حالة خاصة وباقي الفنانين لا والله أن الأمر هذا جميعا ينطبق على أكثر الفنانين أو معظم الفنانين، إذا ما كان أشد من ذلك. أذكر يعني حتى يكون والله أحيانا يصل إلى الشرك، يصل إلى الكفر. أتذكر نحن جالسين في استوديو في مصر، وكان هناك فنان معروف، وتقابلنا أول مرة أتقابل مع هذا الفنان، وكنت أنا وأحد الشعراء وفنانة كانت موجودة معنا في هذا الاستوديو، ودار نقاش سبحان الله يعني ما أدري من الفراغ ما تدري من يعني دار نقاش. فقال الشخص هذا الفنان المعروف قال أنت مؤمن بالله ومسلم وكذا، وكان مهندس الصوت نصراني، فقالوا هذا أيضا مؤمن بالله، لكن إيش عرفك أن دينك هذا هو الدين الصحيح؟ ليش ما يكون هذا الدين النصراني هو الصحيح؟ ليش ما كذا؟ فأثار فكر آخر يا أخواني، يعني إحنا كنا يعني
نكاد يعني الله عسى الله بس يرحمنا بس من اللي كنا فيه، فندخل في أمور أخرى تدخل في عقيدة المؤمن وعقيدة الإسلام وكذا. فهذا أمر فعلا يعني أدخلنا إلى بعض الشبهات وأصبحت والله فعلا يا أخوان بعد أن سمعت هذا الكلام أصبحت أطبقه هنا أمام يعني الناس أعرفهم، يعني أقول إيش عرفك أنت أن دينك هذا هو الصحيح؟ ليش ما يكون هذا الدين هو الصحيح؟ ليش ما يعني إيش الدليل؟ وطبعا سبحان الله يعني ما عندي أي معلومة عن دين الإسلام إلا بعض الأحاديث الظاهرة للناس جميعا. فحتى والله يا أخوان إن كنا نجتمع مع جميع يعني أصحاب الأفكار، يعني اللي مثلا الرافضي أو يعني أصحاب العقائد الأخرى وكذا، وكأن الأمر عادي وكأنهم أخوان لنا. ولكن يعني سبحان الله يعني بعد أن اكتشفت أمورهم، بعد أن من الله علي وهداني لهذا الطريق المستقيم، أسأل الله وإياكم أن يثبتنا على هذا الحق، أصبحت أرى الأمور شيئا آخر. يعني أصبحت أرى أن هؤلاء فعلا أعداء الأمة وأعداء الدين وأعداء الإسلام. فرأيت يعني بعد أن استمريت زي ما قلت لكم في هذا الأمر، أصابني بعد فترة من الزمن سبحان الله يعني بعد أن يعني وصلت لمرحلة من الشهرة ومن المال وكذا وكذا، يعني كان هناك يعني ازدادت علي مثلا الطلبات من الناس والحفلات وكذا وكذا، حتى جاء يوم من الأيام كان هناك حفلة والمفروض أني أنا رايح أحيي هذه الحفلة، وكان معي أحد الأخوان الزملاء في هذا المجال، وذهبت وانطلقت أنا وياه إلى هذه الحفلة. وأنا رايح في الطريق سبحان الله أصابني شيء زي ما تقول يا أخوان كتمة كذا في النفس، وأحسست فعلا أني ممكن أفقد حياتي في ذلك الوقت. فأول والله ولله الحمد أول ما أصابني هذا الشيء ذكرت الله، وقلت لزميلي أرجعني إلى البيت حالا. قال لي يعني الناس ينتظرونا ويعني جاهز كل شيء وكذا. قلت لا أنا ما أقدر أسوي أي شيء، يعني رجعني إلى البيت إذا تكرمت. فما كان منه إلا أن أعادني إلى البيت. وسبحان الله ما أعلم والله لا أعلم ماذا أصابني، لكن سبحان الله هذا قدر الله والحمد لله على هذا الحال. فصليت وقلت يمكن إني ما يعني أقوم بعد هذه الصلاة، فقلت يعني لا قدر الله لو مت في ذلك الوقت أكون يعني آخر شيء سويته صليت، بدل ما أكون إني كنت ذاهب إلى هذه الحفلة. فالحمد لله ارتحت نوعا ما ونمت. وبعد أن استيقظت من النوم أيضا هذا الأمر كان ينتابني يعني في بعض الفترات. رحت لأكثر من طبيب ما عرف إيش علتي يعني بالضبط، إلى أن سبحان الله بعد يمكن أسبوعين أو 3 أسابيع عرفت ماذا أحل بي وما هي العلة التي جاء يعني اعتللت بها، وهي إصابة بسيطة تعتبر التهاب في الأذن الوسطى. هذه الأذن يا أخوان إذا جاء هذا الالتهاب يعني مركز توازن الإنسان يختل، وتحس أن أنفاسك بسرعة، وسبحان الله الأرض تدور فيك وكذا وأشياء أخرى يعني. بدأت أخذ بعض العلاجات إلى أن يعني شفيت نوعا ما. وسبحان الله والله يا أخوان كل ما أرجع إلى طريق الغواية يرجع لي هذا المرض، إلى أن سبحان الله يوم من الأيام كنت في إحدى الدول خارج السعودية، وأنا رايح يعني للاستوديو، كان هناك عندي بعض التسجيلات، انتابني هذا الشيء ولكن بشكل أكبر بكثير جدا. أحسست فعلا يعني أنه قدمي يعني بدأت تتنمل، وإلى أن صعدت إلى يعني الحلقوم.
على طول أدركت أنه خلاص يعني بعد هذه المرة ما عاد في مفر، وأن الله أعطاني أكثر من فرصة، لكن أنا ما تيقنت ولا انتبهت. فعلى طول يعني ذهبوا بي إلى المستشفى وأعطوني سووا لي بعض الإسعافات الأولية أو بعض الفحوصات الأولية، فقالوا أنت ما فيك شيء، مجرد هذا أمور عصبية يمكن انتابتك هذه الفترة، ننصحك أنك تستريح وكذا. فاستغربت فعلا يعني أنه سبحان الله هذا الأمر وكله يكون حالة نفسية فقط. فأحب أن يعني أنوه عن هذا الأمر. يعني سبحان الله يا أخوان، شوفوا كيف تعظم الأمور عند الشخص اللي بعيد عن الله سبحانه وتعالى، أي شيء يصيبه يفزعه سبحان الله. يعني لو كان أنا والله إني مريت بهذا الشيء بعد أن من الله علي بطريق الهداية، لكن والله مر بحال مختلف تماما ولله الحمد. لكن سبحان الله الإنسان اللي بعيد عن الله سبحانه وتعالى تحس أنه على طول مستفز من أقل شيء. يعني سبحان الله ممكن أنه يعني يفيقه أو ممكن أنه يصحيه من اللي كان فيه. فبعد ذلك الأمر ذهبت إلى مكان إقامتي في هذه البلد، وأخذت عهد والله يا أخوان بعد هذا الأمر أني ما أقطع صلاتي أبدا، حتى لو كلفني، حتى لو كنت في أمر المعصية، لكن صلاتي هذه ما أقطعها. وأحب أن أنوه عن أمر الصلاة. والله يا أخوان في بعض الأخوان يتساهل في موضوع الصلاة تساهل غريب جدا، يعني تجده ما يدخل المسجد حتى تقيم الصلاة. يا أخي الرسول عليه الصلاة والسلام أو كما قيل عن الرسول عليه الصلاة والسلام أنه لما كان مع عائشة رضي الله عنها كانت تقول يعني إذا أذن المؤذن قام كأنه لم يعرفنا. فوين هذه يعني الشعور هذا فعلا افتقدناه في صلاتنا يا أخوان. لازم نحس أنه فعلا أمر هذه الصلاة عظيمة، ولو ما هي عظيمة ما كان الله شرعها من 7 سماء. فعموما ذكرت أنه هذه الصلاة والحمد لله بدأت أن أحافظ عليها شيئا فشيئا. والله يا أخوان بدأت أكره هذا المجال، يعني وأحس أن فيه كل المجال اللي أنا فيه غواية، وكله سبحان الله يعني مجرد أنك تثير غرائز الناس وتثير مشاعرهم وتثير هذه الفتاة بهذا الفتى، وكلها في أمور محرمة ولا يرضاها الله ولا رسوله. فسبحان الله. والآن يا أخوان نسمع مثلا بفتاوى خرجت علينا مؤخرا بتحليل الأغاني وكذا وكذا. يعني أنا رجل عاصرت هذا الطريق وعرفت والله أوله وآخره، والله أنه طريق يا أخوان. يعني أنا في تلك الفترة لو مت على هذا الحال ما كان فرقت معي أني مت يهودي أو نصراني، لأن ما كنت أفرق أبدا بين الإسلام واليهود والنصارى وكذا. ويكفي يعني أنه كنت أستبيح كل شيء أمامي، وتأتي هذه الفتاوى يعني لتزيد على الناس همومهم وشكوكهم، فأمر عظيم جدا يا أخوان. فمن هذا الباب يعني أحببت أني أذكر يعني أنه يعني أنا حتى يعني يا أخوان هذا الأمر عندما سمعته فقلت يعني معقولة يعني الآن ولله الحمد أنا تائب عن هذا الطريق لي 7 أو 8 سنوات، يعني هذه 8 سنوات كأني ما عملت شيء، يعني أرجع عادي. فكل هذه الأمور فعلا يعني المفروض الإنسان يعني المبصر واللي الله عطاه بصيرة الحق وظلام الباطل أن يفرق بين هذه الأشياء. وتأتي هذه الفتاوى وتزيد علينا الطين بلة، لا والله هذا الأمر صعب جدا. يعني كمثل يا أخوان واحد خلف جبل ويقول أنا عندي خريطة أنه هذا خلف هذا الجبل ما فيه لا وحوش ولا
سباع ولا أي شيء. وهنا وأيضا وفي المقابل رجل آخر ذهب إلى هذا الجبل ورأى الوحوش ورأى كل شيء. فهذا الفرق يعني أنه شخص يعني يذكر هذه الأشياء بدون واقع مثلا علمي يعني يبيح له أن يتجرأ على هذه الفتوى، أو أنه يكون له تجربة فعلا حقيقية في هذا المجال. أنا أجزم إذا كان أنه لو جرب هذا الأمر أنه لا تبرأ منه لما فيه من الفحوش والمنكرات ما الله به عليم. يا أخوان، هذا الطريق أو هذه الأغاني والله إنها باب لجميع أنواع الكبائر بلا استثناء. يعني تكفي أنها باب للفاحشة الزنا والخمور والميسر وأشياء أخرى، يعني وممكن تصل إلى قتل النفس وممكن تصل إلى الكفر. يعني نجد كثير من الفنانين يعني يقولون كلمات لا يدرون عنها، يعني وحياتك ومدري ايش، وكلها شرك بالله. فهذه أمور صعبة جدا يعني. وأجد يعني سبحان الله، والله إني لا يحزن قلبي إني أرى أشياء سواء هنا في مدينة أبها أو في الرياض أو في أي مكان آخر، يعني الناس مستمرية هذا الأمر. لكن والله إني رأيت أمس وقبل أمس أمور فعلا والله تضايقت لها. يعني أجد أن الشباب سبحان الله مسرعين بهذه السيارات ورافعين أصوات المسجل حتى تكاد تتفجر السماعات من المسجل، وكأن اللي أمامهم عادي جدا. وتيجي تقول له لا خلاص آسف يا شيخ، كأنه هو غلط عليك، ما غلط على الله سبحانه وتعالى. فهذه أمور عظيمة يا أخواني يعني. وأنصح نفسي والناس يعني اللي مثلا الله ألهمهم طريق الهداية وكذا، إنه متى ما رأى هذا الأمر أن يتجرأ ويذهب له ويقول له يا أخي ترى أنت تفعل أمر منكر وحرام وكذا وكذا، لأنه يا أخي أنت ملزم إنك تنهاه أو تأمر بالمعروف وتنهاه عن المنكر، لأن هذه شعيرة. وبعض العلماء قالوا أنها ركن سادس من أركان الإسلام. فلا بد يا أخوان أن نتعاون جميعا في هذه الأمور، وأن نبين للناس مدى خطورة هذا الأمر، سواء أمر الغناء أو أي منكر ظاهر أمام الناس. يعني من هذا المنطلق أو من هذه التجربة يعني أكمل لكم آخر نقطة اللي هي تقريبا يعني طريق استقامتي ولله الحمد. بعد أن أصبت بهذا الأمر زي ما ذكرت أني الصلاة هذه الحمد لله لم أكن أقطعها حتى لو تأخرت عنها، لكن والله فعلا كنت يعني أصلي ولله الحمد يا أخوان وأنا خايف من عقاب الله سبحانه وتعالى. ولكن سبحان الله، الله سبحانه وتعالى ذكر على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم: من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. يعني الحمد لله أنا نوعا ما بدأت يعني أحب أمور ديني فعلا يعني، وأحب يعني أسمع إلى المحاضرات واللقاءات طبعا عن طريق القنوات يعني لأني ما كانت تصلني معلومة إلا عن هذا الجهاز وهو القنوات الفضائية والتلفزيون. ولله الحمد بعدها بعد يعني يمكن شهرين أو 6 شهور تقريبا حصلت وفاة والدتي رحمها الله. تأثرت في هذا الأمر جدا يعني، وأحببت أن أفعل لها شيئا بعد موتها يعني خفت والله فعلا عليها يا أخوان، لأنه ماني عارف يعني يا رب هل هي في الجنة أم هي في النار، وأحببت أني فعلا أفعل لها أي شيء ينجيها من عذاب الله ويرفعها إلى دار كرامته سبحانه وتعالى. فزي ما قلت لكم بعد هذا الأمر إلى أن جاء رمضان اللي إن شاء الله سيحل لنا قريبا وسيحل لنا ضيف بعد عدة أيام، وأسأل الله أن يتقبل صيامنا وقيامنا
منا ومنكم آمين يا رب العالمين. ففي آخر العشر الأواخر بالضبط أو في ليلة 29 يعني سبحان الله أنا ما أدري إيش كانت هذه الليلة، لكن فعلا كنت راجع، كان عندي موضوع خارج البيت وراجع إلى المنزل ورأيت أحد المساجد يصلون صلاة القيام، فقلت أصلي معاهم. هذه يعني أنا كنت أحسب أن الليلة هذه 28، لكن سبحان الله كانت بالتقويم كانت 29 أو بالهلال أو كذا كانت 29. فدخلت وانضممت إلى صفوف المصلين وصليت معهم. وبعد أن انتهى الإمام جزاه الله خير من ختمة القرآن بدأ في الدعاء، وانتابني شعور والله يا أخوان أول مرة ينتابني، فبدأت أجهش فعلا بالبكاء بغير شعور يعني. وأنا سبحان الله يمكن كنت آخر صف من هذه الصفوف، لكن تغير حالي جدا يعني. يعني انتابتني حالة غريبة أول مرة، لكن مع أنها يعني بكاء وحزن وكذا، لكن سبحان الله الصدر كان منشرح والله العظيم يا أخوان إني ما أزل عليكم. فخرجت من هذا المكان وكانت أنفاسي سبحان الله كأنها أنفاس جديدة تدخل لي يعني، وخصوصا أن هذه تلك الأيام كنا في رمضان، كان نوعا ما الجو بارد نوعا ما. بعد هذه بيومين كان عندي حفلة خارج السعودية، وذهبت إلى تلك الحفلة. أول يوم ثاني يوم سمعت بوفاة إحدى الفنانات، وبعد أن سمعت هذا الخبر قطعت الشك باليقين، وقلت خلاص بعد هذا الأمر ما فيه يعني. ويعني فعلا يا أخوان جعلت نفسي مكان هذه الفنانة التي توفت أو التي قتلت، وقلت يعني سبحان الله ليش يعني أهل الفن سبحان الله يعني تحس موتاتهم شنيعة سبحان الله يعني. اللي يموت يعني والله فيه كم حالة سمعنا عنها، واحد أحد الفنانين مات وهو يزني بوحده، وأيضا أحد الفنانين مات وهو بجرعة زائدة من المخدرات. يعني ليش هذا طريق أهل الفن؟ فانتابتني أمور كثيرة يعني، وقررت فعلا أني أبدل هذا الحال. وفعلا من ذلك اليوم ولله الحمد قلت لزملائي اللي كانوا معي، قلت أنا ناوي أبدل وإن شاء الله بغير الطريق اللي أنا فيه. طبعا يا أخوان والله صعبة فعلا، وأنا هذه نصيحة من واحد مجرب يعني. والله إن أصحاب السوء يمكن يكونوا سبب كبير جدا في امتناع يعني كثير من الناس عن الهداية، لأنهم يكونوا حوله ولا يجد متنفس له إلا هم. يعني ما يفضفض ولا يحكي أسراره ولا يقول هذه الأسرار ولا أموره الخاصة إلا لهم. ففعلا هذا ينطبق عليه فعلا. يعني تخيلوا أحد الأخوان أنا قلت له أنا قررت إني أترك، قال يا أخي حرام عليك يا أخي، هذا رزقك ورزق عيالك، وين بتروح وين كذا وين كذا. فسبحان الله تحبيط فعلا يعني، إحباط يعني يخليك إنك ما تفكر إلا أنك تستمر في هذا الطريق. وفعلا والله إني فكرت خلاص، قلت لا خلاص الفكرة هذه بشيلها عن دماغي تماما يعني. لكن بعد فترة وأنا أمارس فعلا الغناء وكذا، والله سبحان الله إن كان في شيء يردني فعلا يعني، وأقول خلاص أنا تركت الغناء نهائيا، إلى أن من الله عليه ولله الحمد وتركت هذا الطريق. فبهذه القصة أو مجموعة المقتطفات اللي حبيت أن أذكرها لكم، يعني أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يجعل نفعها لي ولكم ولسائر الناس اللي فعلا يا أخوان هذا الأمر يكاد يكون مستحل يعني. الرسول عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي أخرجه البخاري يقول لا يكونن من أمتي قوم يستحلون الحرى والحرير والخمر والمعازف. يعني ما في يعني
أشياء واضحة يا أخي، وسبحان الله وكلها من الكبائر، كلها من الكبائر. يعني ما كان هذا الأمر خطير إلا يعني أن الرسول عليه الصلاة والسلام قرنوا بالفرج وقرنوا بالخمر وبالحرير، إلا أنها أشياء عظيمة فعلا وتكاد تكون مستحلة، وهذا الأمر هو اللي حاصل فعلا، وأنها سبحان الله أيضا مرتبطة ببعض. فمن هذا المنطلق يعني أحببت أني أنوه عن هذا الأمر الخطير جدا، واللي سبحان الله اشتبه على كثير من الناس، يعني وبدأ يكاد حتى والله أنا أسمع في بعض المنتديات أو بعض الإخوان يقولون يعني فأتذكر أن قبل كم يوم بعد أن نزلت هذه الفتوى يقول أحد الإخوان يعني أنا بسمع محمد عبده وخلاص ما علي، يعني إن شاء الله أمري تمام يعني. فيعني سبحان الله يعني خصوصا أن العاميين من الناس لا يعلمون خطورة هذا الأمر. فكما ذكرت لكم أحببت أني أذكر لكم هذا الأمر وخطورة هذا الأمر. وفعلا يا أخوان يعني اللي يستمرئ بنفسه بهذا الأمر والله لا يجد نفسه إلا أمام باب شر عظيم لا يعلمه إلا الله. أسأل الله لي ولكم التوفيق والسداد، وأن ينفعني وإياكم بالذكر الحكيم، وأسأل الله لي ولكم أيضا التوفيق والسداد، وأن يبارك لنا ولكم في هذا الشهر الكريم، وأن يبلغنا بإذن الله شهر رمضان الكريم. ولله الحمد يعني احنا الآن باقي تقريبا ما يقارب 18 يوم أو 19 يوم ونصل إلى هذا الشهر الكريم. فأهيب بنفسي وإياكم يا أخوان أن نبادر في هذا الشهر بالأعمال الطيبة والخيرة التي تنفعنا أمام الله سبحانه وتعالى. أشكركم وأشكر الأخوة القائمين على هذا الخيمة الجميلة اللي فعلا قدمت الشيء الكثير للناس، وأسأل الله لنا وإياهم التوفيق والسداد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على نبينا محمد. أنا أحببت يعني جاتني رسالة من أحد الإخوان يقول إذا أنت تعز أهل أبها اقرأ القرآن. أنا أحببت والله أني أذكر يعني أقرأ كم آية من آيات الذكر الحكيم، لكن سبحان الله يعني السوالف جمعت بعضها وأنستنا هذا الأمر. ممكن نقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا والآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. أشكركم يا أخوان. شكر الله لأخينا ووفقه في الدنيا والآخرة وثبتنا وإياه على الحق إلى أن نلقاه. ولقد تذكرت وهو يقرأ قصة لشاب مر به عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه، وكان يحمل طنبورا أي آلة من آلات له يضرب عليها ويغني بصوت جميل. فلما سمعه ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه قال: ما أجمل هذا الصوت لو كان بالقرآن، ما أجمل هذا الصوت لو كان بالقرآن. فوقعت تلك الكلمة في قلب ذلك الشاب، فقام وكسر آلته ثم تاب إلى الله عز وجل. أحبتي في الله، إن الشيخ في هذا المقام أراد أن يبعث لنا برسائل. الرسالة الأولى يقول فيها: لقد سلكت طريقا أبحث فيه عن السعادة وعن الشهرة، مضيت في ذلك الطريق وإذا بي أجده مسدودا في وجهي. بعث لنا برسالة أخرى يقول: إن الأنس كل الأنس والسعادة كل السعادة إنما هي في طاعة الله عز وجل، وفي الاستقامة على دينه، وفي إرضائه وحده، على حد قول قائل: فليتك تحلو والحياة مريرة، وليتك ترضى والأنام غضاب، وليت الذي بيني وبينك عامر، وبيني وبين العالمين خراب. إذا صح منك الود فالكل هين، وكل الذي فوق التراب تراب. وأبلغ من هذا قول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة فلنحيينه حياة طيبة فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ومثله قول الله عز وجل: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. رسالة ثالثة وأختم بها هي أن العبودية الحقة لله عز وجل هي التي تورث الحرية. إن الحرية التي ينشدها الإنسان لا تكون في عبادته لهواه، ولا عبادته لشهوته، ولا عبادته لشياطين الإنس وشياطين الجن، وإنما في العبودية لله وحده. ولذلك بشر الحافي رحمه الله الذي أصبح من كبار الزهاد العباد إنما حركه كلمة واحدة. فقد خرج أحد الصالحين في ليلة من ليالي قبيل الفجر وفي طريقه إلى المسجد، وإذا به يمر ببيت بشر بن الحارث قبل توبته واستقامته،
وفي ذلك البيت يسمع صوت الغناء ويسمع مزمور الشيطان ويسمع تلك الأصوات التي تغضب الله عز وجل. فطرق على الباب ففتحت له جارية فقال: أصاحب هذا البيت حر أم عبد؟ فقالت: بل حر، ادخل. فقال: لا أدخل، ثم مضى في طريقه. وإذا بتلك الجارية تذهب إلى بشر بن الحارث فتقول له: لقد طرق بابك شيخ سألني سؤالا استغربته، قال لي: أصاحب هذا البيت حر أم عبد؟ ففزع بشر بن الحارث ثم قال: أين ذهب؟ قالت: لقد سلك هذا الطريق. فخرج يجري خلفه حافيا لم يلبس نعلا، ولذلك سمي فيما بعد ببشر الحافي. قال: ماذا قلت أيها الرجل؟ قال: ما قلت شيئا، وإنما سألت سؤالا فقلت: أحر أنت أم عبد؟ فقالت لي الجارية: بل حر. فقلت لها: صدقت، لو كان عبدا لله عز وجل لما صنع هذا. فوقعت هذه الكلمة موقعها في قلب بشر رحمه الله، فتاب إلى الله عز وجل وأصبح من كبار العباد والزهاد. فيا الله، ما أحسن الكلمة الصادقة التي تخرج من قلب صادق لتقع في قلب قد فرغ من خوف الله ومن رجاء الله ومن محبة الله، لتملأ ذلك القلب بالنور والإيمان. لم يبق بعد هذا أحبتي في الله إلا أن نشكر ضيفنا وفقه الله وسدده ونفع بنا وبه، ونشكركم كذلك. وإلى الفقرة التالية، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. أبها الدعوية تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبها السياحية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل
العشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية.